السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأمن مطلب إسلامي وضرورة بشرية. تعالوا بنا في هذا اللقاء نتعرف على مفهوم الأمن وأهمية الأمن للمجتمع وكيف نطبق الأمن في بلادنا. إن من مقاصد الدين الإسلامي تحقيق الأمن والاستقرار للأفراد والجماعات والدول، حيث جعل ذلك محورا ترتكز عليه الحياة البشرية، ولذلك كان الأمن نعمة من أعظم النعم التي امتن الله بها على الناس. والأمن هو الطمأنينة وزوال الخوف من النفس، والأمن كذلك هو حماية الإنسان في نفسه وفي ماله وفي عرضه، وكفالة سلامته، ومنع الاعتداء عليه أو التقليل من شأنه واحتقاره أو اضطهاده. وقد أكد القرآن الكريم هذه المعاني في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. والنبي صلى الله عليه وسلم يؤكد ذلك في قوله: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. والأمن في الإسلام عام وشامل، يشمل كل نواحي الحياة البشرية اجتماعيا واقتصاديا وسياسيا. ومن هنا يجب علينا أن نحقق الأمن في المسكن والطريق ومكان العمل ومكان العلم، وهكذا في كل الميادين. ويجب أن يكون الفرد آمنا على ممتلكاته فضلا عن تحقيق أمنه في غذائه. ولذلك فإن الإسلام يقرر شمولية الأمن وتغطيته لجميع ما يلزم الإنسان، وذلك لسد جميع المنافذ التي يتسلل منها الإرهاب إلى أفراد المجتمع. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ليس بمؤمن من بات شبعان وجاره إلى جنبه جائع وهو يعلم. ويقول: من أصبح منكم آمنا معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. وتحقيقا لمفهوم الأمن، فإن الدين الإسلامي يجعل كف الأذى ولو كان بسيطا من شروط كمال الإسلام وقبوله، حيث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. ولمكانة الأمن وأهميته بشر الله رسوله بالرؤيا الصادقة، ووعده وأصحابه بدخول المسجد الحرام آمنين مطمئنين. وتلك إشارة لرسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأمر أصحابه أن يدخلوا مكة محققين الأمن وأن ينشروا فيها السلام. يقول تعالى: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. ولما فتحت مكة كان أول عمل قام به الرسول صلى الله عليه وسلم كفالة الأمن لكل من يعيش فيها من المسلمين ومن غير المسلمين، حيث قال عليه الصلاة والسلام: من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن ألقى السلاح فهو آمن، ومن أغلق بابه فهو آمن. ومن مظاهر اهتمام الإسلام بالأمن مراعاته لأحوال الناس في حال فقدان الأمن أو اختلاله،
حيث خفف عنهم بعض التكاليف الشرعية، وعلى رأسها الصلاة، فشرع للخائف صلاة الخوف، وللمسافر قصر الصلاة، وللمريض الإفطار في رمضان. فالشريعة في الإسلام تقوم على الوسطية والتيسير على الناس تحقيقا للأمن النفسي والاستقرار القلبي. وفي الختام أسأل الله تعالى دوام الأمن لبلادنا، ولكم مني جزيل الشكر على تعليقاتكم وأسئلتكم.